انا لابس نص ردن وبردان بالموصل، مثلج حرفيا. اقدر اخذ هاي القمصله واول ما ارجع لبغداد احول لك المبلغ؟ ضلعي اني موظف هنا، تعرف ما بيدي شيء. راح ادخل على محلات الملابس، اللي يساعدني ويعطيني قمصله راح اسوي له اعلان ادعمه ان شاء الله. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ شلون شرفني عيوني. عندكم قماصل؟ موجود قمص حبيبي، تفضل. هاي قمص نفخ ضلعي. ما بيغدي عليك؟ يا أيوة. برا بيغدي ثلج. اي والله الجو عندكم كلش بارد. ايش من وين انت؟ انا من بغداد. حبيبي على راس شرف شرفتونا بيك كل حبيبي، الهلي. شلون؟ على شنو راسي عندكم حبيبي. قماصل؟ والله قماصل عندك هاي الوان، 9 الوان بيها وعليها عرض، كانت ب 25 صارت ب 20. تقدر تشوفني هاي؟ هذا رصاصي؟ ايه. على قياسك؟ ايه. تمام. طيب زين، اخوي عنده طلب اخويا. قول حبيبي. الجو عندكم بارد. ثلج والله. وأنا بالموصل من يعني بغداد. ابرد إيه. من بغداد إيه. عندكم. وحاليا فلوس ما عندي، اقدر اخذ هاي القمصله واول ما ارجع لبغداد احول لك المبلغ؟ والله ضلعي اني موظف هنا، تعرف ما بيدي شيء، بس ما يخالف دلل، بعدين انت جاي زيارة عندنا، هاي انا لي سجلها علي. الله يوفقك، والله انت طيب، رحم الله والديك، اشكرك. طاوع ضلعي، ما طول انت تقول ما عندي هاي القمصله، تعال خليني اعطيك بلوز. لا لا أعطيك لا بيجامة. لا اشكرك، قمصله بالله كلش الكريم كافي. دحك بينا، ما اريد احد يسمع، يرحم والدي ما اريد احد يسمع، هسه ناخذهم. اي انا بلوز، تعال. اشكرك. هذا البلوز اخوي. بس قبل البلوز، انت شو اسمك؟ اسمي رضوان. والله انت محترم وما اعرف شلون اشكرك حبيبي، يا رضوان. حبيبي، قول يا الله بس على راسي. احتاج رقم تليفونك حتى اول ما ارجع لبغداد احول لك المبلغ. بس نخلص انطيك اياه يوم الكاشير. زين هذا المكان وين رضوان؟ انت العنوان؟ بمنطقة الزهور، والمجمع اللي انت بيه مجمع الرواد، وايش تحتاج اني حاضر، واني اخوك مثل اخوك، امان الله. الله يوفقك، بينك والله ما عايش. اعرف شلون اشكرك. مثل اخوك انا. هاك فوت قدره شوفه. الله رحم الله والديك. دلع حبيبي. انا اشكرك رضوان، دلع كلش حبيبي. ما اعرف شلون اشكرك. هاي الفلوس؟ هاي شنو؟ خليها الفلوس. هاك. لا، أنا تلزم. أشكرك. والله تلزم، ومن تريد ترجع الفلوس رجع، واذا ما رجعته بالعافية عليك. ان شاء الله اول ما ارجع لبغداد احول لك يا اياها. اشكرك حبيبي. ايش تحتاج انا مثل اخوك هنا، امان الله. تشوفون يا جماعة، قمصله وكروه وفلوس، رضوان ولد كلش محترم، مكانه ذكره بالفيديو، روحوا واشتروا منه. طبعا ما ذكرت المحلات اللي ما ساعدتني حتى لا يعتبر تشهير بيهم. في مال الله.